نعم. وحدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، ثم حبب إليه الخلاء، وكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه، وهو التعبد، الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله، ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها، حتى جاءه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال اقرأ، قال ما أنا بقارئ، قال فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، قلت ما أنا بقارئ، فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، فقلت ما أنا بقارئ، فأخذني فغطني الثالثة، ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد. هذا الحديث طويل، نأخذه جزءا فجزءا. قالت رضي الله عنها: أول ما بدأ به النبي صلى الله عليه وآله وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة، فحدثت عن أول ما بدأ به الوحي من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ومن المعلوم أنها لم تدرك ذلك الوقت، فهل نقول إن حديثها هذا مرسل صحابي، أو نقول إن الرسول حدثها بذلك؟ نعم، الثاني أقرب، ويجوز أن تكون روته عن غيرها عن النبي صلى الله عليه وسلم، لكن نظرا لاتصالها بالرسول عليه الصلاة والسلام ومحبته إياها نحمله على أنه هو الذي حدثها بذلك. كان أول ما بدأ به الرؤيا الصالحة، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، يعني بينة ظاهرة تأتي في يومها أو فيما بعد يومها حسب ما رآه، المهم أنها تأتي واضحة كفلق الصبح. ثم بعد ذلك حبب إليه الخلاء، يعني حبب الله إلى نفس الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أن يخلو بعيدا عن الناس، فاختار غار حراء، وهو في الجبل المعروف على يمين الداخل إلى مكة عن طريق الشرائع، وهو في قمة الجبل بعيد ومسلكه صعب، حتى قال بعض الإخوة إن مجرد خلوة النبي صلى الله عليه وسلم بهذا المكان تعتبر آية، وذلك لصعوبته وشدة الوصول ومشقة الوصول إليه، ومع ذلك يبقى منفردا على قمة هذا الجبل بين قمم الجبال. لا شك أن هذا عون من الله سبحانه وتعالى. فكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه وهو التعبد. قال العلماء إن قوله وهو التعبد مدرج من كلام الزهري رحمه الله، لأن يتحنث أصلها يقع في الحنث، والحنث الإثم، فلهذا احتاج الزهري إلى تفسيرها. ويطلق التحنث على التخلي من الحنث، وعلى هذا يكون معناه التعبد، لأن التخلي من الحنث يعني من الإثم يعني التعبد. أما أصل الحنث فهو الإثم، وكانوا يصرون على الحنث العظيم، فهو في الأصل الإثم، ولكن معنى يتحنث يتعبد. فكان عليه الصلاة والسلام يبقى ليالي ذوات العدد ثم يرجع إلى أهله فيتزود حتى أتاه الحق يعني الوحي، وهو في غار حراء عليه الصلاة والسلام. ويأتي إن شاء الله البقية. البخاري رحمه الله تعالى: باب حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، ثم حبب إليه الخلاء، وكان يخلو بغار حراء،
فيتحنث فيه، وهو التعبد، الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها، حتى جاءه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال اقرأ، قال ما أنا بقارئ، قال فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، قلت ما أنا بقارئ، فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، فقلت ما أنا بقارئ، فأخذني فغطني الثالثة، ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال زملوني زملوني، فزملوه حتى ذهب عنه الروع. فقال لخديجة وأخبرها الخبر لقد خشيت على نفسي، فقالت خديجة كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم. نعم يا شيخ. أقول نأخذ قطعة. تقول عائشة رضي الله عنها أنها قالت أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم. وهنا يشكل على الإنسان هذا الحديث هل يكون مرسل صحابي أو لا؟ وذلك لأن عائشة لم تكن تحضر أو لم تكن حضرت أول ما بدأ به الوحي من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأنها تزوجها النبي عليه الصلاة والسلام وهي بنت 6 سنين، ودخل بها في المدينة وهي بنت 9 سنين، والرسول عليه الصلاة والسلام وصل المدينة في السنة 14 من البعثة، أليس كذلك؟ بقي في مكة 13 سنة ثم هاجر. فعلى هذا يكون بدء الوحي قبل إيش؟ قبل أن تولد. فهل نقول هذا من مرسل الصحابي أو نقول إنه متصل؟ نقول إنه متصل، لأن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يكون قد حدثها به، لأنها زوجه وهي معه ليلا ونهارا، فيكون قد حدثها به. ولهذا حمل العلماء في مصطلح الحديث حملوا مرسل الصحابي على الاتصال، وأنه ليس بمنقطع، لاحتمال أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم حدثهم به، وهذا في مثل عائشة معلوم. لكن مثل محمد بن أبي بكر نعلم أن مرسله منقطع، وأن بينه وبين الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم واسطة، لأن محمد بن أبي بكر ولد في حجة الوداع، ولا يمكن أن يعقل ويميز ويحمل من الرسول عليه الصلاة والسلام في هذا الحال، لأن النبي صلى الله عليه وسلم مات بعد حجة الوداع بأشهر. وعليه فنقول مرسل الصحابي إن كان مما يمكن أن يكون النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم حدثه به فهو متصل، لأن الأصل عدم التدليس من الصحابة لظهور عدالتهم وبعدهم عن التدليس، مثل من؟ حديث عائشة، حديث أبي هريرة قبل أن يسلم، حديث ابن عباس إذا وقع في حال لا يمكن أن يتحمل فيها، وهكذا. وإن كان مما لا يمكن أن يكون حدثه به الرسول عليه الصلاة والسلام فإنه منقطع، لكن قال العلماء لثقتنا بالصحابة له حكم المتصل، له حكم المتصل، مثل من؟ حديث محمد ابن أبي بكر رضي الله عنه. تقول أول ما بدأ به الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، وهذا من عائشة دليل على أن الرؤيا الصالحة في المنام نوع من الوحي،
لأن أول ما بدأ بالوحي الرؤيا الصالحة، وهذا يدل على أن الرؤيا الصالحة نوع من الوحي. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنها جزء من 46 جزءا من النبوة. فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، يعني جاءت بينة واضحة ومبادرا بها، تأتي يعني سريعا.